السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة الرياكت جي اس. في هذا الجزء هذا غادي نشوفوا حاجة أخرى اللي هي ريداكس. فبالنسبة لريداكس، فريداكس ما عندها علاقة برياكت، يعني الناس اللي صوبوا رياكت ماشي هما اللي صوبوا ريداكس، فاللي صوب الريداكس هو ناس أخرين اللي اخترعوها لنا. المهم شنو هي ريداكس؟ هي انت تسمع هنايا قالك ستيت كونتينر فور جي اس ابس. فمثلا حنا هنايا كيف سبق شفنا فعندنا بزاف ديال لي ستيت، فغنحيدو هادشي ونحيدو الاندكس. فعندنا بزاف د ستيت، فهنا خدامين بستيت كونتاكت تي، وهنا خدامين بكونتاكتس، وهنا عاوتاني خدامين بكونتاكت. فريداكس هادشي علاش جات باش ستيت تحيدها كاع من هنايا وتخلي لك انت ستيت وحده. مثلا هاد كونتاكت هادي تكون عندك في اوبجي واحد في لابليكاسيون ديال كامله. هاد كونتاكت هادي تخدم بها هنايا وتجي تخدم بها هنايا، فهمتي، تخدم بها هنايا. المهم فين في لابليكاسيون ديال كامله تخدم بها. فهذا هو كتسمى هي ستيت كونتينر فور جي اس ابس. فشنو قلنا سيدي؟ قلنا بانه الريداكس هي واحد ستيت كونتينر. ممكن نجي لهنايا كسميتو، فهنا في الدوكيمونطاسيون تجي لهنا الكيتين ستارتد غادي تلقى الانستالاسيون. اول حاجه غدير ان بي ام انستال ريداكس باش تانستاليها، وغادي نزيدو حنا واحد اللعيبه واحده اخرى اللي سميتها غادي انا راه ديجا انستاليتهم حيت وقفت انستاليتهم. تعرف بان داكشي كياخد عندي الوقت بزاف، داكشي علاش غادي دير ام بي ام انستال ريداكس وحدها رياكت ريداكس. هذه ريداكس هي اللي كتجمع بيناتهم، كتجمع ما بين ريداكس ورياكت في نفس الوقت. وغدير ريداكس لوغر، هذا غير باش نشوفوا الاكشنز عندنا هنايا شنو وقع عندنا، غنشوفوه في الكونسول. انت في الكونسول غنبقاو نشوفوا شنو وقع. غادي دير هاد لا ليني هادي ديرها انستالي عندك، وعاد نشوفوا ديك الساعات. وقدر زيد حتى ريداكس تانك. هكذا تانك، هذا ريداكس تانك هادي الدور ديالها هو انها فاش كنخدمو بلي بروميس، فاش كنريكوبيريو لي دوني، يعني حيت حنا غادي نريكوبيريو لي دوني واخا ما غاديش نريكوبيريوهم من لا بي اي. خلي داك لا ليني باش تشوفها قدامك. هاهي رياكت ريداكس لوغر وريداكس تانك، هادو هما اللي غتانستالي. واخا حنا ما غاديش نريكوبيريو من لا بي اي، ولكن هي غير كتعاون انه ما يتيكزيكيتا الكود حتى يتريكوبيرا. فهمتي كيف ما كنا درنا هنايا؟ قلتلك بانه الا ما ريكوبيريناش الا ما درناش هاد الاي كوميرسيال مع الكونتاكت غادي يعطينا ايرور. يعني خصنا حتى لي كونتاكت ديالنا يكونوا عامرين، يكونوا عندنا لي كونتاكت عاد اكزيكيتا هاد بوان ماب. فهذا الدور ديال تانك. المهم حنا غنخدمو بها غير باش تعرفها وصافي، سواء احتاجنا ولا ما احتاجناش، حيت هذا غير بروجي صغير ماشي شي بروجي اللي هو كبير اللي غادي نديرو، اللي ماشي مشكل. المهم مزيان تعرفها وتعرف كيفاش تخدم بها، باش ملي تبغي تخدم بها فشي بروجي ولا شفتيها فشي بروجي بعد على الاقل تعرفها غير شنو هي. تقول غير هادي راه تعرف بان تقول واه هادي راه شنو راه سبق لي شفتها. ومن بعد راه دايرين هنايا اكزومبل راه تقريبا نفس ليكزومبل اللي كنا درنا في اليوز ريديوسر. هنايا كنكريو ستور، وهنايا عندنا لي فونكسيون. فراه سبق ودرنا هادشي في اليوز ريديوسر، راه مازال انا عندي داك الكود. إلا جينا لهنايا ومشينا فين هو داك الريديوسر اللي زدنا كاونت ريديوسر هذا، إلا شفتي راه بحال انت شوف دابا هنا وقارن. بحال عندي ستيت كتاخد زيرو، هادي الانيشال ستيت اللي سبق وهضرنا عليها. فاحنا هنايا عطينا الستيت، كنا عطينا الانيشال ستيت فاش خدمنا بها، وعندنا الاكشن وكتخدم بالسويتش الا كانت اكشن كذا كذا والا كانت اكشن كذا كذا. فراه نفس الشيء داكشي اللي دايرين هنا. هي اكشن بوينت تايم انكريمنت، هنايا ديكريمنت. غير هنا الفرق ما بين هذيك وهذيك، هنايا كدير الاخر كتكري ستور. كيف كتشوف هنا كنكري ستور، فاحنا غنكري ستور، وهذا الستور هو اللي كيخليك تخدم به. عنده واحد الفونكسيون سميتها ديسباتش،
كدير ديسباتش. فممكن انك تخدم بهذه الطريقه. وان حنايا راه زدنا داك ريداكس تانك هي اللي غادي نديرو بها الديسباتش، هي اللي غتعطينا الديسباتش. فممكن تخدم حتى بالستور ودير به ستور بوان ديسباتش وتقول الاكشن. وان حنا بداك ريداكس تانك غنخدمو. يعني انا غادي نوريك الطريقه الاحترافيه. هذه الطريقه غير ديال المبتدئين وهذه فهمتي اللي دايرينهم. فدابا اول حاجه غادي نزيدوها هي غادي نزيدو ستور. فغادي نجي غنزيد واحد الطوس، نزيد واحد الفيشي نسميه ستور. و فماشي هنايا، انا راني اش من دوسي هذا راني في الرياكت كورس. فمازال غادي نشوفو الجراف كيو ال من بعد. جراف كيو ال غادي نشوفوه في الاجزاء القديمه. غادي نهضروا على جراف كيو ال. المهم كنزيدو بعدا ستور ديالنا، كنقول امبورت هكذا امبورت. فخصني امبورتي شنو كرييت ستور. وكاين واحد الحاجه سميتها ابلاي ميدلوير. هاد ابلاي ميدلوير غير كتاخد شي لعيبات هذاك الشيء اللي زدنا تانك و هذاك الريداكس لوغر وتانك هادوك كيتسماو ميدلوير. فباش نزيدوهم الكرييت ستور فخصني نريكوبيري باش نزيدوهم يعني الستور ديالنا. خصني نخدم بهاد ابلاي ميدلوير اللي هي فونكسيون. كنقول فروم ريداكس، من بعد غادي نريكوبيري اللوغر فروم رياكت ولا ريداكس لوغر. من بعد سيدي غادي نريكوبيري تانك اللي هضرنا عليها فروم ريداكس تانك. وهنايا كنجي كنقول كونست ستور شنو كتساوي لنا، كتساوي لنا كرييت ستور. هنايا غادي تاخد الروت ريديوسر مازال مزدناش. الريديوسر مازال مزدناش غادي نزيدوه، حيت الا جيتي شفتي هنايا في الدوكس اللي دايرين كرييت ستور راه كتاخد الريديوسر. هذا راه ريديوسر حيت راه فاش كريينا حنا في المره اللي فاتت سميناه كاونتر ريديوسر. دابا خصنا نزيدو الريديوسر، غادي نزيدوه من بعد. دابا غادي نكملو هنايا. وهنايا كنقول هنا خصني نزيد عاوتاني واحد الكونست اللي هي ميدل ويرز، سميها ميدل ويرز اللي هي غيكونو فيها لي ميدل وير ديالي وهنا الأراي. فأول حاجة كنبدا بها هي التانك عاد اللوغر. فمهم هاد الترتيب هذا. يعني نزيد نتأكد حيت أنا راني خدمتو من قبل، نتأكد عندي هنا في السطور. صافي كتبدا بالتانك هو الأول عاد اللوغر. نتي ما تقلبهمش حيت إلا قلبتيهم تانك ما غاديش تخدم الكي هادي. هنايا زدنا كرييت ستور قلنا، وهنا كنعطيوها كنقول ابلاي ميدلوير وكندير الريست ديال الميدلوير. يعني هاد لي ميدلوير كاملين اللي عندي هنايا في هاد الاراي هادي كنعطيوهم هاد الفونكسيون هادي ميثود. من بعد غادي نديرو هنايا غير اكسبورت ديفولت ستور. دابا من بعد ما زدنا هادشي خصنا نكرييو الاخر عاوتاني اللي الريديوسر. نقدروا نجيو لهنايا حيت ديجا عندنا هاد الفونكسيون هادي غادي نهزوها نخدمو بها غير مؤقتا على ما نكرييو الريديوسر ديالنا. غنجيبوها نديروها هنايا، نزيدوها هنايا وغنجيبو هاد الكاونتر هادي نعطيوها على هنا. حنا سميناها الروت ريديوسر، نجيبوها نزيدوها هنايا الروت ريديوسر غير مؤقتا باش ما يعطيناش ايرور وصافي. إلا جيت دابا لهنايا غير باش ما يعطيناش ايرور زدناها. دابا خصنا نزيدو ريداكس للاب ديالنا. باش نزيدوها في الاب ديالنا في لابليكاسيون، زعما باش نقولوا لابليكاسيون باننا راه غنخدموا بريداكس. غنجي لهنايا غادي شنو كندير، كنقول امبورت بروفايدر. كنريكوبيري واحد الحاجه اللي سميتها البروفايدر. منين غنريكوبيريوها فروم رياكت ريداكس. فهادشي علاش درنا رياكت ريداكس باش كتجمع بيناتهم. وغنقول امبورت ستور، غنريكوبيري هاد الستور اللي زدنا منين ستور فروم سلاش ستور اللي هو السطور اللي زدنا. وهنا هاد البروفايدر هذا فاش شفتو راه تزاد عندي ديجا هنايا. انا راني غلط انا مشيت لواحد البروجي الاخر الله يعفو علينا. هاد البروجي هذا غادي نسدو حيت انا جبدتو غير باش شفت باش تاكدت
فحتى انا كنشوف داك اللعيبات اللي فزتهم في البروجي لا الله يعفو علينا. انا كنشوف داك الروتين ريديوسر ما عرفتش كاع منين جاني. اني غادي نكوبيو هادي غنجيبوها نزيدوها هنايا. ما فهمتش انا هنايا نزيدو هاد الريديوسر غير مؤقتا باش ما يعطيناش ايرور وصافي. كيف قلنا غنسميوه كاونتر حتى نزيدو الريديوسر ديالنا الحقيقي. هنايا غادي نجي كي سميتو قلنا فين كنا في الاندكس. هنايا غادي نريكوبيري البروفايدر. انا شفت البروفايدر مزيان ما فهمت حتى لعبه. البروفايدر انا خدام في واحد البروجي قديم. غادي نديرو رياكت ريداكس يعني نريكوبيريهم رياكت ريداكس وعاد نريكوبيريو الستور ديالنا الستور اللي زدنا فروم ستور اللي هو هذا. وهنايا قلنا غادي نخدمو بالبروفايدر فغادي يكون هو هاي اوردر كومبوننت وكنجيبوه كنديرو هو الاول. هنايا نجيبو هادي نديروها هنايا نديرو هادي هنايا. وهاد البروفايدر هذا غادي نسدوه واحد شويه. نجيبو هادي وغادي نسدوه هنايا. ومن بعد هاد البروفايدر هذا فكياخد كياخد البروبرتي اللي هي ستور وحنا كنقولوا له بان الستور اللي غياخد هو الستور ديالنا اللي زدنا هنايا. فين هو هاد الستور هذا. فدابا الا جينا درنا اكتواليزي فما عندنا حتى شي ايرور. الامور ديالنا دازت بسلام. الا جينا للكونسول هنا ما عندنا والو. فدابا مازال ما زدنا حتى شي حاجه. دابا يلاه زدنا الستور ديالنا. دابا في الجزء الجاي غادي نزيدو الريديوسر. هذاك الريديوسر هو اللي غادي نريكوبيريو كيتسمى الروت ريديوسر. هو اللي غادي بعدا غنزيدو الريديوسر الاول اللي غيكونوا فيه لي فونكسيون اللي غادي الى اخره باش غادي ناجوتيو كونتاكت ونسوبريميو كونتاكت. فغادي نخدمو بنفس لابليكاسيون اللي هنا نزيدو اد كونتاكت و ديليت كونتاكت. ومن بعد داك الريديوسر هذاك من بعد فاش نزيدو داك الريديوسر غادي نريكوبيريوه هنا عندنا في السطور. ومنين نريكوبيريوه في السطور هو اللي غنزيدو بلاصه هاد الكاونت وغادي يولي عندنا اكسيسيبل في لابليكاسيون ديالنا. المهم الخلاصه ديال هادشي هو انه باش تخدم بالريداكس اول حاجه كتكري ستور. من بعد كتصيفط الستور للبلاصه فين غادي تخدم. كتريكوبيري البروفايدر اللي هو من رياكت ريداكس. البروفايدر هو اللي كيخليك تجمع الستور ديالك كتخليه اكسيسيبل لابليكاسيون ديالك كامله. بحال ملي كنا شفنا اليوز كونتكست فراه نفس البلان. الا شفتي يوز كونتكست عنده هنا فاليو كياخذ لا فالور. فنفس الفكره هي كتاخذ هذاك الستور كياخذو هذا وكتولي عندك ستور اكسيسيبل في لابليكاسيون ديالك كامل. فهذا ما كان غادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.